سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في la chaîne ديالي. انا كنت كندير ميك اب باش نخرج وتفكرت واحد story time خصني ضروري نقولها. راه ما يمكنش هاد story time ديال نهار سلخ الاستاذ صاحبتي، سلخه ديال العيد الكبير. شوفوا، حنا كاملين الصغار كلينا العصا، راه ما يمكنش، راه كلشي تقريبا، الاغلبيه، ما نعموش ثاني للتعميم لغة الجهلاء، ولكن الاغلبية ديال الناس كلاو العصا في صغرهم. ولكن حنا كنا في ال collège، normalement ال collège راه ما بقاوش الناس كيضربوا وكذا، كتاكل العصا في الابتدائي، collège راه مهم. عرفتي كنتفكرها كنضحك، راه ما يمكنش واحد، عرفتي لحد الان انا وصاحبتي كنتفكروا هاد القصة لحد الان كنموتوا بالضحك، واخا راه trauma، راه ما يمكنش. انا غادي نعاود لكم. كنا كنقراو ديك الساعات في الثامنه، فاش كان عندنا واحد الاستاذ ديال الاجتماعيات، الله يذكرو بالخير، ما غاديش نقول فين وكيفاش وهذا باش ما مهم خليو شوية الامور غامضه. هذا الاستاذ ديال الاجتماعيات، صراحة انا كانت عزيزه عليا الاجتماعيات، انا ادبية وعزيزه عليا الاجتماعيات، وكنت كنجيب فيها ديما اول نقطه، كانت كتعجبني و كنت كنستمتع بداكشي ديال التاريخ والدول هكا، كانت كتعجبني اكثر من الجغرافيا، التاريخ كان كيعجبني. وهذا الاستاذ مسكين دابا هو دكالي، عرفتو طويل وعامر وكذا، ولكن كان عنده مشاكل. المهم عادي الا قلتها، انا غير كنوصف دابا. ما كانش كيسمع وكنحول وما كيشوفش مزيان، دار نضاضر وكل شيء وهكا عصبي. فحنايا فاش كنا كندخلو عنده كنسكتو تقريبا، كلشي كيسكت صافي، حيت ما كتوقعوش ردة الفعل ديالو. ايوا يا خوتي، دخلنا الحصة كما العاده، جالسين، وعرفتو شوفي فاش تجلسي حدا ال best friend ديالك راه ما يمكنش تسكتو، راه لا يمكن. وحنا موالفين كنهضروا غير بشوية وكذا وكذا وكذا، هذا باش ما يسمعناش. ما ممنوع زعما انه يدور ويشوف كنتي كتهضري، غادي تكون شي ردة فعل خايبه، ولكن ما عمرها وصلت لانه يضرب شي واحد. لا، صاحبتي بدات لي هادشي، صاحبتي من تما بدا كيضرب. ايوا يا خوتي، اش غنقول لكم، كنا جالسين ما بينا ما علينا كنهضروا شوية كما العاده، ما عرفتش شنو وقع حتى بدينا كنضحكوا كنتنمروا على شي حاجه، ما عقلتش بالضبط السبب علاش هكا وقع ال plan. ايوا بدينا كنضحكوا كدا كدا، انا من النوع اللي كيحبس الضحكة، يعني واخا نكون كنموت بالضحك الا بغيت نحبس الضحكة غنحبسها بحال poker face، بحال ما كان والو، بحال ما كنتش كنضحك من دابا شوية. ايوا هي لا، كان عندها المشكل ديال انها ما تقدرش تحبس الضحكة. هو كان كيشرح في السبوره، داير كيشرح ما عرف شنو كيشرح ديك الساعة في السبوره، والناس منتبهين وكذا كما العاده، الخوف يسيطر، وهي كا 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 كتضحك. ها ها ها. هو كيشوف في السبوره، ما كيشوفش جهتنا. ما جا فين يدور وجهه، انا غير شفتو درت حضرت راسي، هي بقات دايرة ضحكات ليه في وجهه. تخيلوا نتوما كيشوف فيها وضحكات ليه في وجهه. انا صافي عرفت بان شي حاجة خايبة غادي توقع. انا صافي انا بقيت دايرة بحال هكا، هي انا ما درتش نشوف هي كيفاش التعبير ديالها. سمعت غاديك تبان ليا جاي كيجري. تخيلوا هو كان حدا السبوره تما شوية، بان ليا عرفتي بحال شي وحش، بحال شي حاجة جاية هكا كيجري اللي عندها المقام. انا. عرفت واش جاي لعندي ولا جاي لعندها. شكون شاف فينا بديك الشويه اللي كيشوف؟ شكون شاف؟ حتى كيبان ليا كيشد هكا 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 كيخبط. انا صافي، انا راه مشيت نموت. صافي، كيبان ليا كيخبط فيها. دابا واش نصحاب ليه؟ ديك الدورة اللي دار شاف فيها وضحكات ليه فوجو، صحاب ليه واش هي كتضحك عليه. هو اصلا منوي حيت عارف راسو. علاش هو يرضى يقول لك ما كنسمعش ولا ما كنشوفش؟ اصلا حتى فاش كيجي شي واحد يسولو مثلا في التلامذ ولا كيجي يهضر معاه، كيقول لي هو كاع ما سمعو شنو قال، ولكن منوي غير بوحدو. ما يقدرش انه يعني une fois شافها دار شافها انها كتضحك ليه في وجهو، صافي اصحاب لي واش كنضحكوا عليه ولا كنضحكوا في عباد الله ولا. صافي، كنقول لكم راه ما عمرني شفت كمية الضرب في حياتي كامله، ما عمرني شفتها. هي راه ما قدرتش باقي تهز راسها، بقات حانيه راسها لاخر ديال الحصه. عرفتي، راه واحد العنف اللي انا ما عمرني شفتو. ما تخيلتش توصل لديك الدرجة ديال ان داك الشخص انه يضرب بنت. No. صافي، كنقول لها: فلانه فلانه، واش انت حيه؟ واش ça va؟ كتقول لي، كنسمع. صافي، انا هي ما عرفتش شنو غادي ندير. صافي، كنقول ناري غيجي يكمل عليا حتى انا. صافي، غنسد فمي وغنسكت. صافي، انا كل شيء كندير لها غير هكا بصبعي، زعما تحركي، قولي شي حاجه. بقات هكاك. عرفتي الحصة ديال الاجتماعي شحال فيها؟ ساعتين، ساعتين ديال الاجتماعيات، وهي مسكينه دايرة هكاك. ما عرفتش واش حشمانه انها تنوض تشوف عباد الله ولا انها ما عرفتش. حتى سالت ديك الحصه، كنجر في البنت باش تخرج. صافي، عرفتها حيه. عرفتي فاش دابا كنسترجع زعما الزمن اللور، كنقول كيفاش حنا ما معلمنا حتى شي واحد بداك الشيء اللي وقع؟ كيفاش زعما ما هضرنا مع الاداره، ما هضرنا مع والدينا؟ اصلا هي ما يمكنش لها تهضر مع والديها اصلا في هذا الموضوع، حيت والديها والاستاذ قدسوا الاستاذ، الاستاذ وفي التبجيله كذا المعلم، داكشي ما يمكنش. واصلا فاش كيوقع هكاك، انا كي كتحشمي حتى تقوليها لوالديك. كيفاش ما فهماتش علاش هو قال جيبي والديك ولا جيبي شي حاجه؟ ما قال لها والو. دخلت عنده الحصة الاخرى بحال حتى شي حاجة ما واقعه. ولكن فاش كنشوف مثلا ان طفله كانت في الثامنه، ما كاينش شي سبب ان الواحد يتصرف معاه بداك العنف. راه لا يمكن، راه ما يمكنش. راه كنقول لكم واحد العنف، so انا دابا نسيت انني خارجه وجالسه كنعاود. راه ما يمكنش، راه vraiment ما يمكنش داك العنف، لانه ايوا قلت لكم ماشي هي الاولى ولا الاخرى. من بعد بحيلة زعم انه يبدا يضرب الناس. شد واحد البنت تاني في واحد القنت، بدا عليها بالطريش. الدراري ولاو كياكلوا عصا كتار. مازال مسكينه صاحبتي وواحد البنت اللي فقط اللي ضربوهم، اما الدراري راه mais راه داكشي خارق. لا، انا ما عرفتش واش دابا باقي كيقري ولا محال واش باقي، حيت كنت قاعد. هادشي راه وقع فاش كنت انا في الثامنه، ولكن هادي راه ما عمرها ما تنسى ليا. وهاد صاحبتي مسكينه ديما عندها مشاكل مع العنف، ديما صرخينه. واحد النهار تاني كنا غاديين في الطريق بخير، ما ناقصنا حتى خير. كنا خارجين نيت من ال collège. ايوا normalement حنا ما كنخافوش وداك الشيء، ما كنخافوش من شمكار سكايري، اللي بغى يدوز يدوز. حنا كنمشيو peace، كنمشيو في الطريق عادي. دايزين، كان واحد مسكين شمكار ما عقلش، كان دايز وحنا دايزين حتى حنايا. ها هو جاي هكا وحنا غاديين هكا، الطريق ديال الدار هكا، هو راجع. كنضحكوا ناشطين ناشطين. انا بحيله، شوفوا، انا عندي واحد الحاسة سادسة رائعه، كنحس بشي حاجة ما هياش. قلت لها كاع كحزو هنايا. كانوا الطوموبيلات في الطريق، كانوا الطوموبيلات حدا التروطوار وحنا دايزين فوق التروطوار. قلت لها يلا، قالت لي ولا ولا، غير زيدي راه الطريق هذيك. دزت انا فت، خرجت من داك التروطوار، دزت من جهة الطوموبيلات. هو غير قرب منها، دار ليها براسو بحال هكا، زدحها الراس، عطاها واحد الضربه، دارت وهبطات الارض. انا مع درت بان داك المنظر، عرفتي، غادا وكنضرب في الطوموبيلات، عرفتي، ما فاهماش. كنقول لها فلانه فلانه، ما باش نقول السمية ديالها باش ما تقتلنيش، فلانه فلانه فلانه، وغادا كنجري لعندها. قلت لها السيدة دايخه. هو كمل طريقه بحال حتى شي حاجة ما وقع، لا عتب عليه، مسكين مسطيه بيه، ما عندنا ما نديرو ليه. كمل طريقه عادي بحال حتى شي حاجة ما وقع، والسيدة مسكينه هكاك مرمية في الارض، دايخه بحال ضربها رموك. نقولها ياك قلت لك، ياك قلت لك دوزي ال chantier. عرفتي الدموع كيهبطوا هكا حيت الضربة قاصحه. كنقلب نيفا بدا ما وقع لي والو، غير راس صافي. هزيت البنت وتمينا غاديين وهي دايخه. Of course هادي حتى ما قلناها لتا شي واحد، حيت بحال كان في داك الوقت انك تقولي شنو واقع ليك عيب ولا ما عرفت ولا مناش كنا كنخافوا ولا شنو العقدة اللي كانت عندنا في الصغر. عرفتي، شي حوايج كيوقعوا لينا ما كناش كنعاودوهم حتى شي واحد. بلا ما نهضر لكم على داك التحرش اللي كان كيوقع ديك الساعات، راه شي حوايج وهاد المشاكل ما كناش كنقدروا نقولوهم لشي واحد نهائيا. عرفتي، دابا فاش كنسترجع، كنقول لكم كنسترجع الحوايج اللي كنا كنطيحوا فيهم وكنا كنقراو في ال collège، يعني شحال تكون في عمرنا؟ شحال؟ 13 عام، 14 عام، راه ما يمكنش. وهادشي الناس كبار. كان ديك الساعات مع فاش كنا كنقراو في ال collège تقريبا كانت الدنيا خاويه، حيت حنا ساكنين في واحد البلاصة جديده، يعني فيها دابا راه عمرات البلاصة ولات من اكثر البلايص عامرين في اكادير. اكثر البلايص عامرين هي هاد البلاصه، ولكن في ذاك الوقت راه كانت بلاصة جديده، ما كانوش فيها، كانت فيها ديك المدرسه، ال collège ديالنا، وكانوا تقريبا شي جوج حوانت ومول الدجاج اللي وكان تما اش كان، وكان الصالون، كان واحد الصالون تما، صافي. وديك الساعة العمارات يلاه كيتبناو وهذا، يعني كان تما خاوي. وهاد مول الدجاج الحمار كان، عرفتي، هاد صاحبتي كان فيما ندوزو كان كيبقى يعيط ليها، وسيد كبير، يعني راه غيكون ديك الساعة في العشرينات وهي 14 عام. فانا فاش كنشوف هاد الاخبار اللي كيكونوا هادشي ما كنستغربش، حيت vraiment هادشي كاين، هادشي ديال الاطفال القاصرين والقاصرات راه كتير كتير كتير، واحد الدرجة هاد الظاهرة راه كتيره. والله that's not funny، ولكن كنقول لكم انا كنعاود لكم بواحد الطريقة sarcasm، حيت انا هكا كيفاش كنتعامل مع المشاكل ديالي والاوقات ديالي، ديما كنضحك فيهم باش ما نتعقدش، باش ما نوليش خارجه وكنضرب في عباد الله. غير انا شحال د الحوايج شفتهم في الطفولة ديالي، راه ما يمكنش لكم تخيلوا، راه ما يمكنش لكم تخيلوا. وهذا الشيء ما كانش ديك الساعات كيتهضر عليه، وما كانش شي حاجة اللي متداوله. يعني دابا راه كلشي الدراري الصغار تقريبا اغلبية فاهمين، كيسمعوا هذا الشيء، les réseaux sociaux كاينين. حنا ديك الساعات لا. واش هذا ايلاينر راه يتقد؟ حنا ديك الساعات لا، ما كاينش مع من تهضري في هادشي، ما كاينش اللي غادي يقول لك اتخافي. حتى ان شي حاجة كتجيك بحال هكا كتخافي انك تقوليها لشي واحد، ما كتعرفيش كيفاش. الناس غادي réagir على هادشي اللي كتقولي. كاين شي حوايج كتقولوا راه مستحيل، مستحيل انني نتفكرهم. كتقولوا كيفاش الذاكرة ديال واحد الطفل، من غير ان هذوك ديال مثلا واحد مراهق ولا هكا، كاين شي حوايج في الصغر راه كيبقاو لاصقين لك في البال، ويمكن كاع ياثروا عليك الا انت ما عالجتيش راسك وما درتيش thérapie وما حاولتيش مع راسك. راه ممكن ياثروا على التصرفات ديالك القدام بلا ما تحس. ايوا يا خوتي، بزاف من عنده بزاف ديال القصص في صغرو. انا عرفتي شي نهار غادي نعاود لكم، عندي بزاف ديال القصص، بزاف بزاف ديال الصغر وديال الكبر، غادي نعاودهم لكم. ولكن خصني نمشي دابا حيت عطلت وصاحبتي غادي تقتلني حتى هي. المهم خليكم، bye bye.